الخصلة السادسة اللي هي أن أهل البيت عليهم السلام هم كسفينة نوح. سفينة نوح يلي ركب فيها نجي، واللي ما ركب فيها غرق. فأهل البيت يمثلون النجاة لهذه الأمة. كل واحد بيمشي مع أهل البيت بيكون معاهم فينجو. لذلك كما عبر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بالحديث بالأول، حديث الغدير: لا تقدموهما فتهلكوا. ما تمشوا قدام الثقلين تهلكوا، ولا تتأخروا عنهما فتهلكوا. القرآن وأهل البيت يمشيان سويا مع بعض، ولذلك لازم نحن نتمسك بهما وبتعاليمهما. لنشوف هذه الرواية عن حنش الكناني قال: سمعت أبا ذر كلياتنا بنعرفه، يلي قال عنه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما تقل الغبراء ولا تظل الخضراء من ذي لهجة أصدق ولا أوفى من أبي ذر. أبو ذر كان معروف بصدقه من أول الدعوة، وكان يوقف موقف حق دائما ولا يداهن أبدا في مسألة الحق. فشو بقول أبو ذر؟ يقول وهو آخذ بباب الكعبة، يعني واقف على هيدي العتبة ولاقط باب الكعبة، يعني هو أعلى من الناس والناس كلياتهم شايفينه. وقف ونادى يقول وهو آخذ بباب الكعبة: أيها الناس، من عرفني فأنا من عرفتم، يلي عرفني أنا أبو ذر، ومن أنكرني يعني ما عرفني فأنا أبو ذر. بكفي بيقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: مثل أهل بيتي مثل سفينة نوح، من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق. طيب كيف بيكون الركوب بهذه السفينة؟ بيكون الركوب بأنه بناخذ بتعاليم أهل البيت سلام الله عليهم ونمشي على خطاهم وممشاهم. وكذلك طالما هن يؤيد القرآن والقرآن يؤيدهم ولن يفترقا عن القرآن، شو معناتها؟ وهن معصومين ما عندهم خطأ كما ورد في الحديث السابق أو بالآية القرآنية: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. يعني التعاليم اللي بتصدر من أهل البيت يطمئن الإنسان لها وبيقدر يمشي عليها. وكذلك هي عبارة عن شو؟ خير الدنيا والآخرة بهذه السيرة. يعني هن الصراط المستقيم يلي ممكن يوصلنا إلى الله عز وجل. هيدي الرواية كما يعبر الطبراني يقول: هذا حديث صحيح على شرط مسلم. كذلك النقطة السابعة واللي الكل بيعرفها وما بدها كتير شرح ولا بدها كتير حكي، أن علي بن أبي طالب سلام الله عليه هو الرجل الوحيد الذي ولد في الكعبة المشرفة. الإمام علي سلام الله عليه ولد داخل الكعبة بطريق إعجازي. لما كانت فاطمة بنت أسد بمرحلة الولادة ذهبت إلى الكعبة وانشق الجدار ثم دخلت، وبقيت 3 أيام، بقيت 3 أيام جوا، والباب الكعبة أقفل، ما قدروا يفتحوا لباب الكعبة. فبقيت 3 أيام، بعد 3 أيام خرجت وحاملة الإمام علي عليه السلام. هذا الشخص الذي ولد في الكعبة أيضا استشهد بضربة على رأسه وهو يصلي في المحراب. النقطة الثامنة من فضائل أهل البيت عليهم السلام والإمام علي بالخصوص، أن الإمام علي قد فدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حينما كان يريد الرسول أن يهاجر من مكة إلى المدينة. كان في مؤامرة بدهم يغتالوا النبي محمد وهو نائم على الفراش، فالله عز وجل أمر النبي محمد قال له: خلي الإمام علي ينام محلك وأنت اترك وهاجر. فبقي الإمام علي ونام مكانه وفدى رسول الله. طبعا ما قدروا له للإمام علي، وبعد ذلك بعد فترة التحق علي بن أبي طالب برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. النقطة التاسعة واللي قبل الأخيرة، واللي هي مين فينا بصلاته ما بيصلي على محمد وآل محمد؟ اللهم صل على محمد وآل محمد. كلياتنا بالصلاة لما بدنا نتشهد، سواء الشيعة بيقولوا اللهم صل على محمد وآل محمد، وكذلك السنة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. هيدي من الخواص الفضائل يلي أعطاها الله عز وجل لأهل بيت النبي علي وفاطمة والحسن والحسين. النقطة الأخيرة بهالمسألة اللي هي مجموعة من الفضائل التي ذكرت على لسان مخالف للإمام علي. من هو هذا الشخص؟ معاوية. ورد في كتاب الإمامة والسياسة لابن قتيبة تحت عنوان قدوم ابن أبي محجن على معاوية. قال، بلش الرواية: وذكروا أن عبد الله بن أبي محجن الثقفي قدم على معاوية فقال: يا أمير المؤمنين، إني أتيتك من عند الغبي الجبان البخيل. بقول 3 خصال مش منيحة، لسانه للأسف أبدا مش محترم. الغبي الجبان البخيل ابن أبي طالب، يقصد علي بن أبي طالب، وذكره. فقال معاوية، بجاوبه معاوية، ببهدله معاوية، بيقول له: لله أنت أتدري ما قلت؟ أنت عارف شو عم تحكي؟ يعني بدك تتهم الإمام علي تتهمه بشيء غير هالمسائل. فأتدري ما قلت؟ فهو بفند له إياهم معاوية، بيقول له: أما قولك الغبي فوالله لو أن ألسن الناس جمعت، كل الناس، بلاغة كل الناس جمعت فجعلت لسانا واحدا، بدها تحاول تشوف أي هي أفضل ولا لسان علي بن أبي طالب. بلاغتكم وفصاحتكم أيها الناس جميعا التي جمعت في لسان واحد، وبلاغة وفصاحة علي بن أبي طالب أيها يغلب. شو بيقول؟ لكفاها لسان علي، ما بتقدر تتغلب على لسان أمير المؤمنين سلام الله عليه صاحب نهج البلاغة. وأما قولك إنه جبان فثكلتك أمك، إنه هذا مش شايف إنه بطولات علي بن أبي طالب ولا شايف معارك علي بن أبي طالب. ما هو مشكلته علي بن أبي طالب إنه قتل صناديد العرب. قال له: هل رأيت أحدا قط بارزه إلا قتله؟ شفت لك شي واحد قاتل الإمام علي بالسيف إلا وخسر، إلا قتل على يد علي بن أبي طالب؟ وأما قولك أنه بخيل، قال له: هيدي مش للإمام علي، فوالله لو كان له بيتان أحدهما من تبر، لو عنده بيت من ذهب مليان ذهب والآخر من تبن، لأنفد تبره قبل تبنه، لوزعهن فائس على الناس أصلا لا تعنيه شيء، إن دنياكم عندي لا تساوي عفطة عنز، إلى آخر القصة. هذا غيض من فيض من فضائل الإمام علي سلام الله عليه. نكتفي بهذا المقدار، ويلي بحب يراجع أكثر موجود الكتب بالعشرات بل المئات من الفضائل الموجودة لأهل البيت عليهم السلام. وبالمرحلة الجاي رح نتحدث عن كلام الإمام علي سلام الله عليه في الإصلاح، كيف يصلح الإنسان الأمة من خلال وصايا الإمام علي عليه السلام.